السلام عليكم الاخوان، سعد الله الصباح، مرحبا بكم الى مطعم دار التونسي. كما موعدكم اللهم بارك انه في وقته، دائما الجودة، دائما الطراوه، دائما ال qualité. الحمد لله ولله الحمد. تحية خاصة لل clients ديالنا من طنجه للقويره، داخل المغرب وخارج المغرب. مني كنقول لكم على السلام، راه ما تهضرلوش على الحوت، اما شي كاع بالكم patron من الحماره للطياره، ردوا بالكم. السلام راه الدم ديالو هو الحوت. ما نقولش patron عنده شي restaurant هاد ال filet هيدا. حنا الحباب اللهم بارك. تحية خاصة لل clients ديالنا من طنجه للقويره. الحمد لله ولله الحمد، خيرات الله موجودة من ال A حتى لل Z. كما موعدين ال clients ديالنا ديما الجودة. اجا عندي محمد، ديما الجودة اللهم بارك، ديما الطراوه اللهم بارك، ديما ال qualité اللهم بارك. الحمد لله ولله الحمد. المليح انه في وقته، سوبر سبابر ديما دبابة دحنس. تحية خاصة لل clients ديالنا من طنجه للقويره اللهم بارك. شبا غير الصناره اللهم بارك. راه عندنا السوبا، انتم جيتوا على غفلة، واحد السوبا خارجه. النوا في وقته، الزرع الزريعي اخر اللهم بارك وزيد في ذلك. كنوعدوا ال clients ديالنا الجودة والطراوه وال qualité. عيد تما الدوخ، صحتهم وراحتهم اخي، بصحتهم وراحتهم. تحية خاصة لل clients ديالنا. قلنا رويال، قلنا كامبا بوعرق اللهم بارك، حبه حبه الميرو اللي تشهيتيها عجبرها في مسمكه الدار التونسي. تحية خاصة لل clients ديالنا الحمد لله. سي بلال غزال، اعطيني السي بلال، الغزال بلال اللهم بارك. الشباب تبارك الله قايمين بالدور ديالهم، كنشكروا الشباب ديالنا الحمد لله ولله الحمد. مرحبا والف مرحبا. 270 درهم الكيلو من الراس، ما عجبك اختار اللي بغيتي من غير الميرو ومن غير الرويال. 270 درهم الكيلو، الميزانه وحدك، اختار اللي بغيتي. مرحبا والف مرحبا. تحية خاصة لل clients ديالنا من طنجه للقويره. بالنسبة للفريتوره spéciale 130 درهم، فريتوره عادية 90 درهم. تحية خاصة لل clients ديالنا، وقطع الله يدير الخير.